اكو بوكسات لا. سؤال قوي. ولا احطك بال live. امير، اذا تضرب واحد شلاق يجوز لا. السقطه. لا لا لا. بوكسات، تعال. ها امير، انت شلاق. بال live، بال live انزل بيك بوكسات. بوكسات. والله. والله، تعال. ترى بال live بوكسات. تعال، والله تجي. انا اقدر أجي. والله اذا اجيلك، والله. ولك امير، اذا حفك بشلاق يلزقك بالحائط. حسنين، انت صدق تحكي؟ تعال. شباب، ما اسمح لكم تحجون على حسنين بهالشكل، زين؟ لا لا لا، هو اللي قال لي تعال، انا ما قلت شيء. انا سالت عن نظارات وقام صح. انت حاليا على حق. حق. صح ولا مو صح؟ انا وياك، انت على حق، بس ما اسمح لكم تحجون على انا سالته عن نظارات مالوته. يخبله. وهو يقول لي تعالوا بها بوكسات. صح. قاعد يشرب لي صافن ويشرب لي كولا زيرو، صاير بطل كولا زيرو وقاعد. اشرب شاي يعني. شاي شاي، قاعد يقول. شاي. شاي شاي. شاي، بطل كولا زيرو. هو يحب يشرب هواي شاي هو. اطلع على ابوي يشرب شاي من البريج. اي. مو على مود لا يروح هو يعني على مود direct من البطل. رعد، اسالهم اذا يقبلون امير هيك يحكي عليه. والله هم برور، هم يبيعوك ويبيعون الشارع كله على مود امير، فانا اقول ما نسالهم احنا هذا السؤال، نعيفه، زين، نسالهم غير سؤال حسين. خاف تنحرج حسون. حسين، اي لا، هيك تنلاص يعني قدام، وخاف انه بيضربون screen راح تنلاص. ما اقبل عليك انا حسون. طيب، لا لا لا، انا اقول تسالهم. حتى لو هسه اجي لك انزل بيك بوكسات ما اقبل لك. تعال. لا. بوكسات. لا حسين، نسالهم على البريان، انا اقول على البريان نسالهم. بوكسات بوكسات، انا اريد البوكسات، انا اريد البوكسات. لا لا، هسه اقول لك انت اذا سوى بوكسات امير، لعد من يلعب له بكم؟ تقول لي. شوف. هو الفريق ابو مستريق لو امير يا معود، والله العظيم ما يفوزون والله. شوف. بس امير دين فري سبارك برور، بالعباس دين بوري بيت اصلا. والله. والله العظيم دبل جوست. حسون، عندي سؤال. قوس هود يقول لك، وهو ما يفتهم بالطاووس. حسون، عندي سؤال. منو؟ يعني هسه لما لابس النظارات هذول. ما لابس. لا، لما تلبسن يعني. من البسني؟ ايه، يعني الصورة تصير يعني اكبر ولا شلون؟ شلون النظارات هذول؟ اي. والله؟ يعني عندك خلل بالنظر؟ اي. قول والله. والله. يعني هسه شايفني كتكوت صغير ولا شلون؟ اي، كتكوت صغير كلش. والله؟ البس النظارات. ويا النظارات لو بدون نظارات شايفك كتكوت؟ سؤال حلو. معاك خشمك وين راح يوصل؟ صار خنزير قاعد بال live. قصتك خشمك راح يصير. امير، سؤال بداعتي. حك حك باللحية مالتك، حك. حق يجوز تطول. امير، بداعتي سؤال. ها؟ شنو شعورك وانت تلعب ويا المنتخب والملعب مفول، واول ما تدخل الملعب والجمهور يكون موجود هناك، شنو شعور اللاعبين؟ يعني هسه احنا العربي مو هندي. اقول نسألك لك السؤال، شنو كان شعورك من كنت تلعب بالقرب؟ بالكوربن والله العظيم ثلاثة متفرجين. لا لا، عدا الشقة. سؤال يعني شو اسمه، يعني صدق، سؤال جدي. لحظة لحظة، وين بابا؟ نايم هسه. قطعي نايم سابع نوم الحجي هسه. سابع نوم هسه. سابع نوم هسه الحجي، ضربات الجزاء عنده واصل، ضربات extra time. رعودي. يا حبيبي. اسال امير من اسرع، انا اللي هو. اسرع؟ بس هو خليه يجاوبنا على اول سؤال. اول سؤال انا اقول لك شغله. Okay، اذا عندك وقت وبي مجال تعال البصرة وراح تشوف بعينك. راح تشوف بعينك. والسباق لازم يصير بالبصرة يعني؟ لا، مو السويد بس بالبصرة؟ لا، بس اكيد كمتفرج مو مثل اللاعب، يعني انت اكيد من تلبس التيشيرت مالتك يعني يعني غير شكل، انت تمثل فريق، مو فريق، انت تمثل بلد كامل. يعني اعرف. غير يعني ماكو stress، ماكو يعني. stress هاي ما احس بيها والله. احسك انا كلش هادئ انت بالملعب. انا؟ أي يعني حتى بهوبكم من صارت عندك شو اسمه ال frispark، broer، dat was nog maar net de 10-0 naar de drogde. انا هادي، بس عندي شوي بالملعب انا. شنو اللي يخليك شايف من يدق اصله واحد هيجي. لا يعني شنو اللي انا يخليك؟ اذا ركز لي على الواحد بالملعب لا. ما اعوفه والله. لا بربك. والله. اذا احط واحد براسي ابو الله صمته. بس كل لعيبه هواي يحاولون يوتروك من تلعب انت لو لا؟ شفت اللعب الياباني؟ Broer، dit ziek is toch zo, de inte bara. عادي يعني، لا يعني بالمنتخب لا، بس هنا بالسويد غير طبعا. عندي سؤال. ها. انت برياني ولا فاصوليا؟ انا شنو؟ برياني ولا فاصوليا انت؟ انا لحم. لا طماطم، قلي خياره. طب اسالني مره ثانيه، اسالني مره ثانيه، سؤال ثاني. برياني لو فاصوليا؟ لا، برياني. باميه لو dolma؟ لا، انا اسال، انا اساله، انا اسال. لا لا، حسون يسأل، حسون يسأل، يلا بكمل يلا. لا تصيح. غير يدور على السؤال هو، لا يدور على السؤال هو. dolma لو باميه؟ ليش يضحك هو؟ ما ما ادري شنو يضحك. يعني يفيك عليه Warzone. okay تمام. عباس ابو فاضل ملخ داني. ولك هاي من الصوت راح انجن انا. yo ملخ داني تملخ. ايش تسوي؟ ما تقول ايش تسوي؟ تتعارك؟ ايش تسوي؟ حاط mute، حاط mute. علي وياك خلاص، توكل على الله انا اقول. لحم لو دجاج؟ ها؟ لحم لو دجاج؟ لحم لحم. لحم. شلون تحب اللحم انت؟ انا مو احبه من ايدك. انت عيوني. حبيبي. اموت عليك. تمام. الريوق شو تاكل الريوق؟ انا ايه. اربع بيضات. Sorry، انت تاكل طريقة ال healthy لو ما تاكل طريقة ال healthy؟ انا ابو healthy. ابو healthy، تمام. يسموني healthy انا. انت اسمك healthy. انا اسمي امير فؤاد عبود healthy العماري. اريدك تمام، كل زين. كمل، الريوق شو تاكل؟ انا اكل اربع بيضات واكل هاي Griekse yoghurt شنو يسمونها؟ لبن لبن لبن. ها؟ لبن، يلا خلينا نقول لبن. هي لبن. ويا موز، تفاح وعسل. الله، سمعتوا؟ سمعتوا؟ سموذي يعني لو هيش تاكلين؟ ياكل. هيك. تمام، شو وخبز تشرب وياك؟ خبز ما خبز تمن. خبز ما خبز ما اكل انا. ابد؟ ابد. ما تشتهي؟ احمد شاهد. ها؟ ما تشتهي؟ احمد شاهد. ابد. هاي احمد. حسون شاهد. انا شاهد، ما ياكل هو، ما ياكل شو اسمه باستا، شو اسمه بعربي باستا. اسمع. وبس اسمع. رجعت قال حبيبي حسون بل انا برشلوني ما ادري. لا لا لا. طلع اسمع. برا برا. أنا لازم والله لازم. والله والله حبيبي. لك والله علي يحكي. والله قال علي. والله قال ال live انه مدريدي. يحكي علي، علي يحكي. ايه ابي عركه اليوم. بيعركه بوكسات. بوكسات بفلتس روح. الا شوي. خل نشوف البوكسات مالتك، شوفن. شلون بس واحد. لحب. Fast fast fast. مرة ثانية، مرة ثانية. لا، خلينا نطبب اخوه، خلينا نطبب اخوه. شفنا اخوه. احمد، عندي سؤال، عندي سؤال. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عندي سؤال. Well, I'll spela fucking Warzone. وين Warzone؟ رعد يحكي علي وراي، تقبلها؟ أصرف. رعد يحكي علي. منو يحكي عليك؟ رعد يحكي علي، تقبلها؟ هو صح اخويا، بس اشق طيط. اموري حبيبي، شلونك؟ الحمد لله، شلونك؟ حبيبي bro، bro، هم زين دخلت، لانه ما ادري كومنتات حسوني كلها وين امير، اعتقد يعني الشباب بيعتقدوك. لا، شوف، اخوك قاعد بال live ويا حسنين. حسنين راح يجيب شاي. وهو قاعد يكذب على الحسنين، يقول لا، انا برشلوني واحب ميسي واعشق ميسي وما ادري رعد؟ شنو، ايه. رعد ميسي ما يعرفه من هو. بس طلع من ال live حسون، طلع من الغرفة، قال انا مدريدي واعشق مدريد وشلون تسوون هيك وما هاي، على السريع طلع انا. ياك اقدر اقول لكم شغله واحده، اخويا انا لعبت ball بعمره ما شايف الطابه. ميسي ورونالدو الوحيدين اللي يعرفهم. شوفوا شوفوا. يا عمود. أنا شوف، انا الناس يكذبون عليك. انا سامعه. وانت نفس الاطرش بالزفه قاعد. سامعه. هو وين راح؟ من هو؟ راح، ما ادري. وين راح هو؟ انا هسه توني كملت ranked وقلت اطلع عليكم. حبيبي اموري، شلونك؟ يقول training. الحمد لله، زين. اليوم كان عن اللعبه. ما تعبان حبي الساعة بالوحدة؟ ها؟ ما تعبان الساعة بالوحدة؟ ما اقدر انام. السلام عليكم. عليكم السلام. من اول شيء من اشلح أول واجرب على هيك كومنتات خايسة انت تحطها. شوهت سمعتنا يا ما اقدر احكي عليك. احمد، انت تعرفني، انا برشلوني النخاع، اقدر اسمي لك الكل اللي يلعبون برشلونه. سمي لي واحد، مو من غير ميسي كان يلعب. اول شيء ليفاندوفسكي، هو قرايب دوسكي، اثنيناتهم عندهم نفس ال efternamn. حبيبي حسنين. ثاني شيء شابي الونسو يلعب وياهم. سوي له. شابي الونسو يلعب وياهم. آخ آخ. قلبك؟ قلبي وجع الله، قلبي وجع. من نجيب لك يساعدك؟ فطوم. تشلبت لعب عليهم. جول. هم شاي؟ شاي مو؟ شاي. شاي. شاي وسنوس، سبحان الله، اول مرة اشوف هالخلطة. هاي شاي؟ شاي شاي. هاي هاي. والله اول مرة اشوف شاي سودا هيك. شاي بيه غاز. شو حبيها؟ غازات هذا شاي. هذا شاي بيه غازات. ها؟ هذا شاي بيه غازات. راويني الشاي؟ طيب حلو. وين رايح؟ حلو حلو. رايح للتيسكو. ايوه بقى. علي وياك روح مأجور. انسحها احسن لي حتى من لا يقتلني. صارت شلونها؟ لا حلو. هسه شفنا وجهك الحلو. هسه لوز. طاين ما يقولون. منو؟ مش مدري. اقول لك اكيد كروت حمراء على السريع ده ما ما acceptera acceptera. لا.